عندي ثلاثة ديال الملفات اللي دمروا لي الحياة ديالي من 2019. دابا حاليا ألتجئ إلى صاحب الجلالة محمد السادس وأناشده باش يعطيني الحق ديالي في أقرب وقت. هذا هو الطلب الأول، وباقي جوج ديال الطلبات. وكنطلب من الإخوان اللي شاف هادشي هذا، هاد الفيديو هذا، يبارطاجيه. ماشي غدا تقولوا ماشي مواطن، هادي كنت كنسمعها، اتهموني بجميع الاتهامات، ما خلاو ما عملوا لي. راه عييت، سفريت بزاف من 2019 وقبل عاد. انا راه كنهضر صريح، انا ما كنخبع حتى شي حاجة. بغيت حقي، بغيت حقي، وبغيت الملف يكون مكمول. هاد الملف اللي كنهضر عليه انا فيه التخرويض بزاف. انا ما غنسمحش لشي واحد اللي غادي ينصب عليا. هاد الموقع هذا اللي كنصيفط منه انا دابا حاليا في اليوتيوب ولا في كله عندي محضي، ما كيخليوش يخرجوا، ولكن غنعمل جميع المجهودات ديالي، غنلتجئ لاي حاجة، واخا نموت نضيع بالحياة ديالي. انا بغيت حقي. انا هنايا في اسبانيا عاملين لي الحياة اسوء، كحلة مرة. تبعوني حتى لهنايا، هذه هي الحقيقة. دابا عاوتاني غدا في الصباح، راه من 2019 وما قلتي لي دابا بالدار، غدا في الصباح نخرج شنو؟ ما خصكش تهضر على هاد الملف هذا لان فيه بزاف. ما غادي من دابا الفوق ما غنخاف حتى من شي واحد. الا بغات تموت تجي، ما نعيش قد ما عشت. هادشي اللي كاينه.